السلام عليكم، اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. وفي محاضرة النهاردة هنتكلم على شوية حاجات مهمة جدا، وهي ازاي نسترد المشروع القديم بتاعي او الفيديو القديم بتاعي بعد ما تم تفعيل البرنامج. الحاجة التانية ازاي انا انتهي من الفيديو بتاعي او المشروع بتاعي باسرع وقت ممكن. بدل ما الفيديو كان بياخد معايا مثلا 3-4 ساعات، انا محتاج ساعتين او اقل. الحاجة اللي بعد كده هنتكلم ازاي او هنعرف ازاي نحول الفيديو من صيغة AVI لصيغة MP3 او MP4. زي ما احنا عارفين الفيديو لما بينزل من برنامج الفيديو سكرايب بينزل بصيغة AVI. بعض الصفحات زي الفيسبوك ما بترضاش ان انا احمل عليها البرنامج بصيغة AVI، ولكن يشترط ان انا احمل البرنامج بصيغة MP3 او MP4. فعشان كده احنا هنعرف ازاي نحوله من صيغة للتانية. اما اليوتيوب بقى بيقبل البرنامج باي صيغة، ما فيهوش مشكلة. يبقى احنا هنعرف ازاي نحول الفيديو من صيغة AVI لصيغة MP3 او MP4 عشان اعرف ارفع الفيديو بتاعي على الصفحات الخاصة بالفيسبوك. نيجي بقى لأول جزئية في المحاضرة، وهي ازاي ان انا بسترد المشروع القديم بعد ما تم تفعيل البرنامج. انا عندي النهاردة التفعيل بتاع البرنامج خلصوا 7 ايام، ومحتاج ان انا افعله تاني من اول وجديد. فلو في اي مشروع انت شغال عليه هتلاقي المشروع بتاعك ايه مش موجود هنا اهو، المكان مفيهوش اي مشاريع قديمة. ولكن انت لما جه التفعيل بتاع البرنامج خلص وعايز تفعل تاني، فانت عندك مشروع كنت خلصت نص الفيديو ولسه فاضل لك النص التاني. هل يا ترى الشغل اللي احنا عملناه كده ضاع؟ طبعا لا. طبعا لو تاخد بالك انك انت لما تيجي تقفل البرنامج، لو خدنا مثال مثلا هقول هنا مثلا create new scribe اهو، وضفت مثلا صورة للبرنامج وليكن مثلا صورة زي دي كده، وضفتها للبرنامج. وجاي بقى انت ايه قبل ما بتقفل البرنامج انت عايز تحفظ الفيديو ده، بتروح ضغط على علامة الايه الحفظ. طبعا بيقول لك ايه اختار المكان انت هتحفظه فين عندك على الايه على الجهاز، صح كده ولا لا؟ فانت بتروح مختار المكان وتبدا ايه تحفظ الفيديو بتاعك، وهتقول له سيف، صح كده؟ ففرضا انت شغال على المشروع بتاعك اهو وضغطت سيف، قفلت البرنامج، وجيت لما تفتح البرنامج تاني قال لك ان الايه ان البرنامج او الايميل ده خلاص انتهى، فاحنا محتاجين نفعله من اول وجديد. هل يا ترى الشغل بقى اللي احنا اشتغلناه قبل كده ده انتهى؟ طبعا لا، ما انتهاش. طب ارجع له ازاي او هجيبه ازاي؟ تعالوا كده نعرف نجيبه ازاي. طبعا ده اللي احنا لسه شغالينه حالا اهو. لو فرضا احنا عندنا بقى مشروع تاني شغالين عليه وعايزين بقى نسترده، هنروح ضاغطين على حاجه اسمها اوبن سكرايب. نضغط على حاجه اسمها ايه اوبن سكرايب، اضغط عليها هيفتح لك بقى المكان اللي انت مخزن عليه الايه المشاريع او الفيديوهات اللي انت كنت شغال عليها قبل كده. فانا عندي كام مشروع زي دوت اشتغلت على جزء منه، وعايز بقى ان انا اكمل الشغل عليه دوت، اروح مختارينه واقول له ايه اوبن. فتح لك المشروع اهو عادي جدا بالمشاهد بتاعته بكل حاجه، ونبدا بقى نضيف عليه الشغل الايه الشغل الجديد بتاعي. يبقى عرفنا كده ازاي نسترد المشروع القديم. تمام. طيب حد فيكم هيقول لي ايه الفرق بين علامه الحفظ دي اللي هي علامه الديسك دي والفرق اللي هو تنزيل الفيديو؟ لا، انت هنا بتحفظ الفيديو عندك على الجهاز وانت لسه ما انتهتش من المشروع. طب انا خلاص خلصت المشروع بتاعي بقى وعايز اعمل له داونلود بقى بحيث ان انا ابدا ارفعه على اليوتيوب او الفيسبوك، بروح ضاغطين على العلامه دي. نيجي بقى للحاجه الثانيه، وهي بقى ازاي بقى ان انت عايز الفيديو بتاعك تخلصه باسرع وقت ممكن. طبعا في اكتر من طريقه. اول طريقه اللي هي انت عندك في البرنامج هنا حاجه اسمها تمبلتس. لو ضغطت عليها هيعرض لك مثلا هنا عندك 20 صفحه، كل صفحه زي كده فيها 3 تمبلتس اهي. فهتبدا انت تختار التمبلت اللي انت محتاج تشتغل عليه حسب الفيديو بتاعك. طبعا هتلاقي التمبلت عندك مشروع جاهز متكامل فيه الصور، متظبط الكاميرا، متظبطه الترانزيشن والبوز بتاعت كل الصور. كل اللي عليك بس انك انت هتعمل استبدال لبعض الصور حسب طبيعه المشروع بتاعك. لو جينا نجرب حاجه زي كده، لو خدنا مثلا اول هنا تمبلت اهو، التمبلت ده بيتكلم على باك تو سكول، باك تو ايه باك تو سكول سيلز. فهيبدا يفتح معاك التمبلت، هتلاقي عندك ايه كل المشاهد فيه موجوده ومتظبطه. فانت كل اللي عليك بقى انك انت هتبدا تضيف الصوت، وهتبدا تغير في بعض الصور
وهتلاقي عندك انجزت الفيديو بتاعك باسرع وقت ممكن. هتلاحظ هنا بقى فتح لك المشروع اهو، فيه كل الصور، وكل صورة طبعا متظبط بقى اللي هو الانيميشن بتاعها، وقت الرسم والبوز والترانزيشن. كل اللي عليك بقى انك انت تحاول بقى تضيف مثلا طبيعة الصور اللي تخص الفيديو بتاعك، وتضيف الصوت ده، وتعمل وتنزل الفيديو بتاعك، واصبح كده الفيديو جاهز انك انت تنشره على اي صفحة سواء يوتيوب او الفيسبوك. طب حد يقول لي بقى لا انا محتاج بقى اعمل التمبلت دي اصبحت مشهورة على المواقع المختلفة، انا عايز بقى اعمل حاجة تخصني انا، تخص شغلي انا، وابقى مميز في الشغل بتاعي. مفيش مشكلة. هل ممكن اسرع الشغل بتاعي؟ طبعا ممكن تسرعه. طب ازاي؟ تعالوا نعمل تراجع كده. هتيجي هنا القائمة اسمها ايه، وانا يمكن شرحتها في اول محاضرة، اللي هي القائمة دي بريفيرنس. نضغط عليها. هتلاحظ هنا بقى هنظبط وضع الصور اللي هنضيفها للبرنامج من حيث 3 حاجات: وقت اللي هو الرسم الانيميشن، او اللي هو الدرو الرسم بتاعها، والبوز، وكمان الترانزيشن. فهي بدل ما هي عندك 8 ابدا انقصها هنا واخليها كام؟ مثلا اقل حاجه 1 سكند. وهنا البوز مناسب جدا نص ثانيه. طيب اللي هو الدرو تايم مثلا نخليها اقل حاجه اللي هي 1 سكند، بحيث يبقى بعد كده التعديل جوه الصوره بقى بدل ما هي 1 نخليها نص او اشيلها خالص، يبقى تعديل بسيط بسيط جدا. واروح ضاغط على اوكي. هلاحظ كل الصور اللي احنا هنضيفها للبرنامج سواء من جوه البرنامج او من بره البرنامج، حتى الوقت بتاعها متظبط. وقت الرسم 1 ثانيه، البوز نص، الترانزيشن 1 ثانيه. وطبعا مع كتر التكرار بقى في شغل الفيديو سكرايب والفيديوهات هتلاقي نفسك اصبح وقت عمل الفيديو بيقل معاك شويه بشويه لحد ما تصل الى المستوى الاحترافي. نيجي بقى الثالث حاجه، وهي ازاي ان انا بحول صيغه الفيديو اللي بينزل من برنامج الفيديو سكرايب من الاي في اي لاي صيغه ثانيه. تعالوا كده نعمل داونلود للمشروع ده. طبعا نروح ضاغط على العلامه دي، هيفتح لك هنا قلنا هنضيف اللوجو بتاعنا، وليكن اللوجو ده كده، واقول هنا اوبن، وبعد كده اقول له داونلود. طبعا ادي صيغه البرنامج اهي الاي في اي، وادي هنا كلمه مشروع جديد، ونضيف لها مثلا هنا نهائي، مشروع جديد نهائي. ضيفها كده خلاص اهي، واقول له موافق. هيبدا طبعا اللي هو يعمل لها داونلود عندك على الجهاز. طبعا يفضل وانت بتعمل ريميندر للفيديو بتاعك تكون لسه فاتح البرنامج جديد، يعني ما فتحتوش مثلا شغال عليك بقاله ساعه او ساعتين وتعمل ريميندر للفيديو، تلاقي وقت الريميندر بياخد وقت كبير قوي. لكن مثلا اعمل انت حفظ واقفل البرنامج وارجع افتحه تاني واعمل ريميندر للفيديو بتاعك، هتلاقيه ياخد وقت قليل جدا. كده نزل معاك خلاص المشروع بتاعك. هقفله بقى وهنقفل البرنامج خالص نهائي. الفيديو بتاعنا اتخزن في المكان ده عندك اهو. فاحنا بقى عايزين نحوله من صيغة الاي في اي الى الام بي 3 او الام بي 4. هروح طبعا لجوجل، يبقى هنا البرنامج اللي هيحول لنا الحاجة ديت اسمه اونلاين فيديو كونفرتر، وان شاء الله هسيب لكم الرابط الموقع ده زي ما احنا قلنا في مكتبة الكورس. وعشان نحول الفيديو عندنا 3 خطوات. اول حاجة نبدأ ان انا افتح الفيديو اللي احنا محتاجين نحوله، فاقول له هنا اوبن فايل، واروح رايحين بقى للمكان اللي متخزن فيه المشروع بتاعنا اهو ده، واقول له اوبن، وانتظر بقى ثانية ثانيتين لحد ما يحمل كله في المكان ده. كده خلاص حمل معاك. الخطوة التانية بقى بيقول لك انت عايز تحوله من صيغة الاي في اي اهي شايفينها، يا ترى لانهي صيغة، هل الام بي 4 او للصيغ دي كلها؟ طبعا احنا محتاجين نحوله للام بي 4، يبقى نخليه على اول اختيار. بعد كده بنزل بقى تحت الخطوة رقم 3 بقول له ابدأ عملية التحويل، اقول له كونفيرت، نضغط عليها كده وانتظر لحظة. طبعا هحوله بسرعة، ويديك هنا بقى رابط الداونلود، تروح ضاغط عليه، حمل معاك اهو خلاص واصبح متحول للصيغة دي. تفتحه هتلاقي عندك الفيديو بتاعك اصبح امتداده MP4، وتبدأ بقى ترفعه على صفحة الفيسبوك او اي صفحة تانية زي ما انت حابب. وبكده نبقى انتهينا من محاضرة النهاردة. يا رب نكون استفدنا، والسلام عليكم.